التفاح. لما نقول تفاح، في تفاح أخضر، في تفاح أصفر، في تفاح أحمر، في تفاح ملون. الهمزة المتطرفة في منها أشكال. أشكالها إيه؟ أشكال الهمزة المتطرفة: في همزة على ألف، وفي همزة على واو، وهمزة على ياء، والهمزة على السطر اللي تشبه التفاح الملون. هنتكلم عنهم بالتفصيل، تابعوا معانا. بداية، الهمزة المتطرفة آخر الكلمة يكون همزة، دي بنسميها الهمزة المتطرفة. الهمزة المتطرفة تكتب حسب حركة ما قبل الآخر دون النظر لحركة الهمزة. يعني بنكتب الهمزة المتطرفة حسب الحركة اللي قبل الهمزة، وما يهمناش يا حركة الهمزة نفسها ايه، وده هنشوفه دلوقتي بالتفصيل. أول مثال عندنا الهمزة المتطرفة على الألف. نلاحظ أن الهمزة المتطرفة على الألف تكتب على الألف إذا كان ما قبل الهمزة أو ما قبل الآخر مفتوح. لاحظ شكل الهمزة على الألف والحرف اللي قبلها عليه فتحة. مثال: يقرأ، أنا بنطق على الهمزة ضمة، لا أهتم بالضمة، لكن اللي يهمني في الكلمة الحرف اللي قبل الآخر، الحرف الملون اللي قدامي. بقول يقرأ، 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 الراء عليها فتحة، يبقى الهمزة تيجي على ألف. مبدأ، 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 دا الدال عليها فتحة، يبقى هنا الهمزة على ألف. الخلاصة: الهمزة المتطرفة على الألف تكتب إذا كان ما قبل الآخر أو ما قبل الهمزة نفسها اللي في آخر الكلمة مفتوح، عليها حرف مفتوح، يبقى مباشرة أخلي الهمزة على ألف. وننتقل للهمزة على واو. الهمزة المتطرفة على الواو، نلاحظ إن الهمزة المتطرفة على الواو الحرف اللي قبلها لازم يكون مضموم. يبقى الشرط بتاعنا تكتب الهمزة المتطرفة على الواو إذا كان ما قبل الهمزة أو ما قبل الآخر مضموم. مثل كلمة تكافؤ، لاحظ أنا بقول تكافؤ، فو فو، تكافؤ، الفاء عليها ضمة، يبقى الهمزة مباشرة على الواو دون النظر أو الاهتمام بحركة الواو. تباطؤ، تباطؤ، طو طو، الطاء عليها ضمة، يبقى الهمزة مباشرة هتكون على الواو دون الاهتمام بحركة الحرف الأخير اللي هو حرف الهمزة. بعض الأحيان المعلم أو المعلمة يحب يعني يشوف ذكاء الطلاب والطالبات، فيبدأ يظهر حركة الحرف الأخير، وهنا الطالب الذكي اللي يركز مع حركة الحرف اللي قبل الآخر في الهمزة المتطرفة. ودي كانت الهمزة المتطرفة على الواو. ننتقل إلى الهمزة المتطرفة على الياء. الهمزة المتطرفة على الياء، نلاحظ إن قبل الآخر كسرة، يبقى عندنا الهمزة المتطرفة على الياء بيكون قبل آخرها كسرة، وما يكونش تحتها نقطتين، يعني ما يكونش تحت الياء نقاط. مثل كلمة شاطئ، كتير ناس بتغلط في كلمة شاطئ، في ناس بتحطها على السطر وبتحط تحتها نقطتين، لكن هي شاطئ، طي، الطاء عليها كسرة، يبقى الهمزة مباشرة على الياء، شاطئ. ومثلها كلمة قارئ، قاري، ري ري، الراء مكسورة تحتها كسرة، يبقى الهمزة على الياء. حتى لو قلت قارئ، قارئا، هتكون في كل الأحوال الهمزة على ياء. تكتب على الياء إذا كان ما قبل الهمزة مكسور أو ما قبل الآخر مكسور، دي الهمزة المتطرفة على الياء. وننتقل الآن إلى الهمزة المتطرفة على السطر. الهمزة المتطرفة على السطر تشبه التفاح الملون اللي بيجي فيه ألوان كتير. يبقى الهمزة المتطرفة على السطر فيه منها 4 صور. الصورة الأولى لما يكون قبل الآخر حرف صحيح عليه سكون، مثل كلمة بد، الدال عليها سكون، يبقى الهمزة تيجي على السطر. مثل كلمة بط، الطاء عليها سكون، تأتي الهمزة على السطر. يبقى تكتب الهمزة على السطر إذا كان ما قبل الهمزة أو ما قبل الآخر حرف صحيح ساكن. حرف صحيح ساكن أي حرف غير حروف المد اللي هي الألف والواو والياء. يبقى أي حرف صحيح عليه سكون قبل الآخر غير حروف المد تكتب على السطر.
يبقى دي صورة من صور الهمزة المتطرفة على السطر. إذا كان ما قبل الآخر ساكن تكتب على السطر، والساكن ده ممكن يكون حرف صحيح مثل الذي في الصورة نراه الآن. وشكل آخر للهمزة المتطرفة على السطر لما يكون قبلها حرف مد، مد ألف، وحرف مد ألف يعني في ألف قبلها فتحة. لما أعرف أقول حرف مد يعني حرف يشبه الحركة، يعني ألف قبلها فتحة. إذا كانت واو يكون قبلها ضمة، إذا كانت ياء يكون قبلها كسرة. يبقى إذا كان حرف سبق الهمزة حرف مد بالألف يبقى على السطر. والمد عموما حرف ساكن سواء كان ألف أو واو أو ياء وقبله حركة من شكل الحرف. هنا الحرف المد اللي أمامنا الألف هو حرف ساكن، لكن اعرف إن هذا حرف مد، وحرف المد هو حرف ساكن وما قبله يشبه الحرف نفسه. ونلاحظ الآن الهمزة المتطرفة على السطر ويسبقها حرف مد بالألف. ونقول حرف مد بالألف يعني حرف الألف قبله فتحة، مثل كلمة سماء وكلمة هواء. نلاحظ أن قبل الآخر ألف مد وقبلها فتحة، والحرف المد نفسه هو حرف ساكن. يبقى تكتب الهمزة على السطر إذا كان ما قبل الهمزة مد ألف. وننتقل الآن إلى الهمزة المتطرفة ويسبقها مد بالواو. نلاحظ الآن إن الهمزة المتطرفة أيضا قبلها مد بالواو. مد بالواو يعني قبل الحرف الممدود حرف المد ضمة. في كلمة وضوء الحرف الممدود هو الضاد وحرف المد هو الواو، والواو عليها سكون، والحرف اللي قبلها عليه حركة تشبه الواو اللي هي الضمة. مثل كلمة هدوء، الضمة هنا على الدال وليست على الواو، الواو الحركة اللي عليها السكون، ولذلك تكتب الهمزة على السطر. يبقى تكتب الهمزة أيضا على السطر إذا كان ما قبل الهمزة مد واو. وننتقل الآن إلى صورة أخرى، والصورة الأخيرة لدينا هنا هي الهمزة المتطرفة على السطر أيضا ويسبقها مد ياء. مد ياء يعني حرف الياء حرف ساكن، والحرف اللي قبله بيكون تحتيه كسرة مثل كلمة جريء. نلاحظ حرف الياء الحرف اللي قبله مكسور اللي هو حرف الراء. كلمة جريء نلاحظ أن حركة حرف الراء هي الكسرة والياء تكون ساكنة، يبقى حرف المد هنا هو الياء واللي قبله كسرة، فلذلك تأتي الهمزة على السطر لأنه يسبقها حرف ساكن اللي هو حرف المد اللي هو حرف الياء. وأيضا مثلها كلمة بريء، نلاحظ الكسرة تحت الراء والياء ساكنة لأنها حرف مد فكتبت الهمزة على السطر. يبقى تكتب الهمزة على السطر إذا كان ما قبل الهمزة مد ياء.